أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام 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 يا ذا الجلال
والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين
يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم